السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض النوتيلا والشوكولاتة القابلة للدهن بوصفة سهلة ان شاء الله تعجبكم. اهي قوامها حلو، تعمليها في السندوتشات لعيالك في البيت، تنفعك في اي حاجة، تحشي بيها اي حاجة ان شاء الله تعجبك. يلا نشوف هنعمل ايه دلوقتي. مقاديرنا الشوكولاته القابله للدهن: كوبايه زيت، كوبايه لبن بودره، كوبايه سكر، كوبايه لبن سائل، كاكاو خام. الكوبايه دي 7 معالق مليانين كاكاو خام، مليانه يعني. طبعا عشان ابينها طبعا واعززها بالبندق زي بره، انا عندي بندق كبش ايد كده اهوت. تاخديهم تحمريهم، تحطي عليهم رشة دقيق وتدخليهم الفرن يتحمصوا، وتطلعيهم على حتة قماشة ناشفة وتفركيهم كده، القشر كله هيطلع. وبعد كده تاخديه وتطحنيه زي ما بنعمل الطحينة بالظبط. تفضلي تطحني فيها لحد ما تطلع الزيت بتاعها. يعني بصوا بقت عجينة معايا. بس طبعا مش ما عندكيش ومش قادرة تجيبيها، ممكن تجيبي باكو كابتشينو بالبندق تحطيه معاهم. يلا نشوف هنعمل ايه دلوقتي. انا هنزل باللبن. بسم الله. السكر كله على بعضه، ولبن البودرة. هي الكوبايات كلها مقاسات واحدة، حتى اللي انا حاطه فيها الكاكاو مقاسهم برضو. والكاكاو هاخدهم هديهم لفة، وبعد كده هنزل بالبندق والزيت هنزل بيه سرسوب صغير عشان تقدر تلف معايا. دلوقتي انا ضربتهم ضربة، هنزل بالبندق اللي انا عملته اللي طحنته. دلوقتي هضربهم اهو. دلوقتي اهو هنزل بالزيت حبة حبة خالص. بس ثواني بس الفه عشان انا معريه الغطا. اهو سمكها. بس انا طبعا هقلب من تحت، لازم تقلبي من تحت. وهكمل بقيه الزيت، هي لسه اخده معايا نص كوبايه الزيت، فبرضه هضرب لحد ما تلف معايا وتتخن القوام اللي انا عايزاه. بصوا سمكها اهو، ده سمكها. بصوا تنزل بالعافيه ازاي اهي اهي للسندوتشات اهي. هحطها لكم واوريها لكم بقى في التقديم. بصوا اهي، بصوا يعني تاخدوها تحشوا بيها السندوتشات، هتبقى جميله معاكم. زي ما قلت لك، عايزه تستبدلي البندق بالكابتشينو بالبندق، استبدليه هيبقى طعمه جميل برضو. اهي بس قوامها اهو، يعني بتنزل بالمعلقه بالعافيه. بصوا اهي. اللي عجب الفيديو يعمل لايك للفيديو، ولو ما اشتركش ينزل يشترك ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.